هاي، ازيكم عاملين ايه؟ انا هدى بشارك معاكم وصفات معموله بحب في البيت عشان تشاركوها مع عيلتكم واصحابكم وكل الناس اللي انتوا بتحبوهم. هنعمل ان شاء الله النهارده مع بعض فطاير الباف بيستري. هي فطاير لذيذه قوي للفطار. لو عجبتكم وصفه النهارده ما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب عشان توصل لكم الوصفات اول ما تنزل على طول. يلا على طول نبدا بالطريقه. اول حاجه هتكلم عليها وهي المقادير. اول حاجه الدقيق. ده دقيق متعدد الاستعمالات عادي خالص. احتجت منه 3 كوبايات ونص، واحتجت كمان زبدة 150 جرام، واحتجت خل، واحتجت كمان ملح وسكر، وهحتاج كمان مية كوباية ونص، وهنضيفها بالتدريج على حسب حاجة العجينة. بعدين هجيب محضرة الطعام هحط فيها المكونات كلها مع بعض، او ممكن نعجنها بالايد عادي برضو خالص. حطيت الدقيق ومعلقة الزبدة دي للعجينة، ممكن نستبدلها بالزيت. هتلاقي المقادير بالظبط في اول الفيديو. بعدين هعجنها مش اقل من 10 دقايق. حتى لو هنعجنها بالايد لازم تكون يعني 10 دقايق علشان تبقى الجلوتين يتكون كده وتبقى ناعمة معانا. وبعدين هغطيها بستريتش واشيلها في التلاجة من نص ساعة لساعة. احنا بنشيلها في التلاجة علشان يبقى سهل معانا فردها كده. وده كده شكلها بعد ما ارتاحت. بحاول اشكلها على شكل مستطيل بايدي قبل ما استخدم الرولينج بين كده عشان افردها بشكل مستطيل بالطول وبالعرض لحد ما اوصل تقريبا سمك 2 ملي. ولو لقينا العجينة بتقاومنا كده ومش بتتفرد معانا نسيبها ترتاح شوية كمان وبعدين نفردها، نلاقي فردها سهل. لحد ما وصلت للقوام ده بشرت الزبدة في كل العجينة. والزبدة نصيحة انها تكون باردة جدا من الفريزر او من التلاجة عشان بشرها يكون سهل. وبعدين هبدأ اتني العجينة كده. ده اللي هيعملي الطبقات والتوريق من جوه، وهيخلي العجينة من بره مقرمشة ومن جوه طرية ومليانة زبدة. فالتوريق ده مهم جدا، هو اللي بيخلي العجينة معانا ناجحة. وبعدين بدأت اقفل العجينة كويس قوي كده عشان اتأكد ان الزبدة مش هتخرج من الاطراف. وبعدين هرش دقيق وانقلها، مهم قوي رشة الدقيق عشان ما تلزقش. وهرش على السطح كمان دقيق على وشها قبل ما استخدم الرولينج بين. وهضغط عليها كده بالراحة، مش جامد قوي عشان الزبدة ما تخرجش. وبعدين هبدأ اتنيها تاني. معلش هو تانيها كتير شوية عشان التوريق. هتني النصين قد بعض كده وبعدين هقفلها على بعض زي الكتاب، زي الشكل اللي باين قدامكم كده. هو ده اللي هيخلي فيه طبقات كتير جوه العجينة. وبعدين هجيب طبق هحط فيه دقيق، وهجيب سكينة واحط عليها دقيق برضه عشان هقسم العجينة نصين. وبعدين هدخلها التلاجة ساعتين او الفريزر ساعة. ده لو في الصيف. لو احنا في الشتاء هيبقى في التلاجة ساعة وفي الفريزر نص ساعة. شايفين بعد ما قطعتها التوريق والطبقات من جوه شكلها حلو قوي ازاي؟ بجد بتبقى اسعد لحظة يعني. وبعدين هغطيهم بستريتش عشان ما يعملوش قشرة من على الوش، وهدخلهم الفريزر ساعة. ده كده تقريبا بعد ساعة كانت الزبدة جمدت جدا والعجينة خلاص بقت جاهزة ان انا افردها. هستخدم واحدة والنص التاني هشيله في التلاجة. هي العجينة دي لازم نحافظ عليها باردة عشان الزبدة متخرجش منها. ودي خلاص فردتها على شكل مستطيل. النص الاول من العجينة دي اللي انا هحشيها بالحشوة المالحة. هعملها بالاشكال دي بس علشان التزيين يعني، بس انتوا عادي ممكن يعني تحطوا الحشوة وتلفوها على بعض، مفيش اي مشكلة خالص. دي انا هستخدم فيها حشوة جبنة موتزاريلا وشيدر وبيبروني وعليهم رشة زعتر. انتوا ممكن تستخدموا الحشوة اللي انتوا حابينها. وبعدين هقفلها على بعض زي ما انتوا شايفين كده. كده حطيت الحشوة وهفضل اقفل كل طرف قصاد التاني لحد ما اخلص خالص. وبعدين اول ما اخلصها هنقلها في صينية مجهزاها كويس، حاطه فيها ورقة زبدة ومسحاها كمان بمسحة زيت عشان اتأكد انها ما تلزقش. وهحطها في التلاجة برضو عشان اتأكد ان الزبدة باردة عشان هشتغل في العجينة التانية. فوانا بشتغل في العجينة التانية تكون الصينية التانية بتاعتي او العجينة التانية في التلاجة، منسيبش العجينة برا خالص. وبعدين هرش عليها برضو رشة دقيق وهفردها زي التانية بالظبط. بس دي هعملها اشكال كده، هحشيها بحشوة شوكولاتة، هقطعها كده بقطعات. انتوا ممكن تستخدموا اي شكل تفضلوه عادي، او ممكن حتى تقطعوها بكوباية، مفيش اي مشكلة خالص. والجزء اللي فاضل ده هلمه على بعض وهفرده تاني واقطعه تاني لحد ما اخلص كمية العجينة كلها. وده خلاص بعد ما خلصت كمية العجينة. دي تشوكلت سيحتها في الميكرويف كده 30 ثانية وهحشيها بالشوكولاتة. انتوا ممكن تحشوها مثلا بالمربى او ممكن حتى تحشوها جبنة لو انتوا عايزينها مثلا حشوة مش حلوة حادقة يعني، بس انا فضلت ان انا احشيها بالشوكولاتة. وهنحط الحشوة في نص العجينة، بس هنحطها في نص كمية العجين والنص التاني هنقفل بيه العجينة اللي فيها الحشوة. وبعدين جبت شوكة كده وعشان اضغط العجينتين على بعض عشان الحشوة ما تخرجش بره.
وهي في الفرن يعني، وكمان هي فيها زبدة فاحتمال انها تخرج عالي شوية. فهضغط عليها كده كويس اتأكد انها اتقفلت، وعملت كده في كل الكمية. وبعدين جبت بيضة عليها رشة فلفل اسود ودهنت بيها الوش كده عشان اساعد ان الوش ياخد لون كويس وهي في الفرن يعني. وهدهن الكمية كلها، وبعدين هدخلهم لفرن متسخن قبل بوقت على درجة حرارة 180. هياخدوا نص ساعة، واخر 10 دقايق فتحت الشواية من فوق علشان تاخد لون. وده كده شكلها تقريبا بعد نص ساعة كانت خلاص طلعت من الفرن. وتسوية المعجنات بتحتاج متابعة تسوية، يعني ان احنا نشوفها اما اتحمرت من تحت نطفي من تحت ونشغل الشواية من فوق. واللي عليها حشوة حلوة رشيت عليها رشة سكر بودر، كنت استغنى عن الخطوة دي براحتكم. طلعت ما شاء الله طعمها حلو جدا وريحتها حلوة قوي. عجينة مش محتاجة لا خميرة ولا بيكنج باودر ولا اي حاجة من الحاجات دي خالص. طلعت من بره كريسبي قوي ومن جوه طرية جدا جدا ومليانة زبدة. شبه عجينة الكرواسون شوية بس اسهل من الكرواسون كتير، وطعمها لذيذ قوي. تستحق فعلا ان انتوا تجربوها. هي ممكن تكون محتاجة شوية وقت بس فعلا تستاهل لو انتوا فاضيين في يوم كده ان انتوا تعملوها. عجينة لذيذة جدا وفطار لذيذ قوي. اتمنى وصفة النهاردة انها تكون عجبتكم وان انتوا تجربوها. لو عجبتكم وصفة النهاردة متنسوش تعملولي لايك وسبسكرايب. باي باي.